اليوم مجتمعين شو مشان مين؟ مشان مباراة برازيل. برازيل. هلا قلت لهم لانه كلهم برازيليين حاجيكم، كلهم برازيليين، كلهم برازيلية ما شاء الله. ورد مو برازيلي، ارجنتيني، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. برازيل برازيل. فالاكل من عند مين؟ من عند فروج الزين، لانه ال box تبعه اصفر كمان. عن جد يعني كمان برازيل فروج هذا الزين. ال package تبع كاس العالم. Package الكاس العالم. بدي اقول لكم فروج الزين كثير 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 طيب. اطيب يعني بتعرفوا جماعة الشام مو معقول. البروستد، كل شيء كل شيء، سندويشاته، الحلو من عندهم. عاملين الوجبة هاي اسمها تبع كاس العالم، بيجي فيها اثنين وجبتين crispy، طبعا انتهت، وبروستد، وبيجي معها حلو واربع سندويشات. يا عيني. قد ايه اخذنا؟ ما كثير، 149 درهم. لا لا بتطعمي عائلة كاملة عن جد. فروج الزين، مبروك افتتاح الفرع تبع دبي. انا ما كنت بعرف، انا كنت اطلع على الشارع خصوصي مشانكم، هلا صرتوا جنبي. فيعني كل يومين ثلاثة طالبة من عندكم. إذا زاد وزني. ايه بعرف انت قريب، ما نحن كنا نازلين من عندك بالصدفة فتنا لعنده. اهم شيء البسس بحبوك. ايوه اهم شيء القطط عندي. يجننون. فجماعة الامارات فروج الزين صار عندنا بدبي وبالشارع. يلا هلا بحط لكم. واي حدا بيجي من البحرين كمان يجي لعنده. ايوه لانه انا بنت خالتي جاية من البحرين. بيجوا البحرين كمان. ايه اهل البحرين بيجوا direct لهنيك كلهم. يلا صحة وهنا. وديما ديما برازيل. وديما ديما مغرب.